صباح الخير أو مساء الخير على حسب ما بتشوفوا الفيديو بتاعي. آم، آه، من الحاجات اللي بتبقى واضحة قوي معاك وانت في الأتوبيس، وماشي كده على الطريق الدائري، فبتلاقي، أو مش بس على الطريق الدائري، في حتت كتير جدا بتلاقي شقق كتير فاضية وعمارات فيها شقق كتير قوي فاضية. وبعدين ممكن انت تكون بتتكلم مع الزبون وبتقول له ده احنا عندنا ازمه اسكان مثلا، نورمال، ما ازمه الاسكان دي موجوده في كل حته يعني، مش احنا بس يعني. بس وانت بتتكلم مع الناس وبتقول لهم انا عندي ازمه اسكان، ويبص يلاقي كل عماره فيها مينيموم يعني 5 6 شقق فاضيين، يبقى بيقول الراجل ده بيتكلم في حته وانا اللي شايفه حته تانية، ولا هو مش مدرك احنا بنتكلم في ايه لا بقى، بص بقى، انت لما تيجي تتكلم عن المشكله السكانيه في مصر في ستيبس. اول حاجه بتقول ايه اسباب المشكله السكانيه عندنا. اسبابها طبعا التضخم الاسكاني يعني، وزياده المواليد. انت عندك حوالي 1.5 مليون شخص بيتولدوا كل 9 شهور، معدل عالي جدا. ومش ده بس، بتقول برضو الهجرات، سواء الهجرات الخارجية والداخلية. انت عندك الهجرات الخارجية، عندك معرفش كم، حوالي 5 مليون أو 7 مليون سوري في مصر. عندك 3 مليون عراقي، نص مليون سوداني، مش عارفة 300 ألف صومالي. الناس دي كلها ما دي عاملة ضغط برضو علينا يعني. وبتقول انه مثلا عندك زلزال 92 ده اللي دمر بيوت كتير للناس، والناس ابتدت تطلب من الحكومة توفر لهم مساكن تانية، وبالتالي الحكومة قامت بعمل مساكن الزلزال عشان إيواء الناس دي. بتقول انه 700 ألف تقريبا مصري اللي نزلوا من الكويت قريب، وقبل كده برضو كانوا 4 مليون مصري كانوا بيشتغلوا في الكويت وفي حرب الخليج. الناس دي جت مصر تاني عشان تبحث عن شقق وعن يعني شغل. فدي كلها يعني حاجات أدت لتفاقم المشكلة السكانية. وخصوصا إن إحنا بنعيش على 6% من مساحة مصر بس، يعني عندك 94% صحراء، فده صعب جدا. إذا النهاردة إحنا بنقول إحنا إيه أسباب المشكلة السكانية اللي عندنا في مصر. قلنا كذا سبب. أولهم طبعا الزيادة السكانية الرهيبة يعني. دي حاجة. يبقى إحنا لما نيجي نتكلم عن المشكلة هنتكلم الأول عن الأسباب. في الحلقة الجاية هكلمكم بقى عن إزاي إحنا بنشوف إنه في مشكلة بالفعل، وإحنا ماشيين كده في السكة إزاي بنشوف في مشكلة بالفعل. شكرا.